سلام البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بصحه جيده. اليوم جيت نشارك معكم ملقيه ديال الجلابه كيفاش كتشرك. هذا الشرك هذا باقي ما شاركتوش معكم. انا هنا لصقت كتيفات ولصقت واحد الدوره ديال المانكا. هانتوما كيفاش كتجي. كنخليو سنتيم ديال الخياطه هنا باش ما تجيناش مكروفه من تحت اليدين. كنتنيو سنتيم ديال الخياطه. انا تسنيتها هنايا في الكتيفات، وهنايا في الدوره ديال المانكات كنمشي سنتيم بحال هكذا. انا شركت مانكا والكتف، غنشرك معكم الكتف الثاني. دوزو بسم الله. كنشركو الكتيفات هما الاولى، كنثبتو الثوب ديالنا بليباري بحال هكذا. كنبرمو الخيط على 3، كنزيروه باش يرقق. نعمر الخيط ديالي في الابره. كنخليو سنتيم اللي غادي نتنيوه في الكتف وسنتيم اللي غادي نتنيوه في الدوره ديال العنق. بسم الله. كنجي قبلت الخيط اللي ثبت السنتيم ديالي، انا خليته. هاد الشركه اول مره غادي نشاركو معكم. هانتوما كنضربوا عيد ضربه واحده في الوسط، نضربو في الثوب، كنرجعو نضربو في الثوب. هانتوما كنضربو ضربه واحده، انا مشيت نيشان الثوب تنكون هواده غد عاد نعمر الغرزه ديالي. هنا شوفوا كيفاش كيجي بحال قرميطه. هاد الشرك هذا تقدر تشرك به جلابه في نهارك الا جلستي عليها. طبعا هي الخدمه كامله الا جلستي وخدمتي غادي تطلع. نضرب في الثوب، نجي نيشان نضرب عاود في الثوب، عاد كنعمر غرزه في الخيط. هانتوما كيف كيجي. نبقاو ماشيين بهذه الطريقه هذه، يعني حتى كنساليو الكتف. هانتوما كنخليو سنتيم. انا غادي نشارك معكم الكتف والدوره ديال المانكا فيديو تاني ان شاء الله. نشارك معكم كيفاش تشدوا الجلابه باش ما نطولش عليكم في الفيديو. هانتوما صراحه دغيا كيطلع هاد الشرك وكيجي مزيون في الجلابه.
كتثبتوا الثوب ديالكم باللي باري بحال هيدا باش ما تخرج لكم شي زياده للمبتدئين، يعني اللي ما كيتحكموش في الثوب وكيخرج لهم زياده في الثوب. هانتوما غتشوفوا معايا ما تخرج لي لا زياده لا حتى حاجه. كنتمنى يكون الدرس واضح لكم. انا بديت نضرب في الغرزه وانا هواده، هانتوما كتشوفوا يعني كنضرب غير من هاد الاتجاه هذا. الاتجاه الثاني كنضرب نيشان في الثوب، هانتوما كنضرب في الثوب عاود نرجع نضرب في الثوب. هانتوما باقي العبار هو هذاك. هانتوما البنات من بعد ما ساليت الكتيفات ديالي، ثم انا خليت هنايا هاد ليسباس هذا اللي غادي نتسناه في الثانيه ديال القب، وهنايا ديال الكتفين ديال المانكات. انا غادي نبدا معكم كيفاش تخدموا مانكا. نبدلو هاد الدوره ديال التحريفه التركيز ديال الجلابه كامله، عادي نمشي بها سنتيم سنتيم، والمانكا حتى هي غادي ندور غادي نتني فيها سنتيم تحريفه كامله، ونرجع معكم باش نشوفوا الطريقه. كنبداو مانكا من الوسط ديال المانكا ديال الكتف، عفوا، والوسط ديال المانكا كنتنيو مانكا على جوج هكذا. ثم كنعمروا الخيط في الابره. انا نوريكم الطريقه اللي كنخدم بها انا، بصراحه ما كيجيني لا ديكالاج لا حتى حاجه، كتجيني ميته على بعضياتها. كنا كنتنيو مانكا على جوج، كنجيو الوسط ديال المانكا، كنشوفوا طبعا الاتجاه ديال الظهر ولا الصدر، حيت كاين مانكات كيكونوا شي قد بعضياتهم هكذا، كاين من الخياطين كيفصلوا الظهر زايد على الدوره ديال التحريفه ديال الصدر التركيز. هذه لا، هذه فصله قد بعضياتها، حيت كاين من الخياطين كيفصلوا فصاله ديال الرومي في الجلابه باش كتجي تحريفه زايده على اختها. انا قلنا كنقسمو في الوسط، كنجيو الوسط ديال المانكا كنثبتوا الخيط ديالنا بحال هاد الطريقه. طريقه سهله. كنثبت المانكا ديالي في الوسط بحال اللي كنقول لكم دائما، ثبتوا الثوب اللي باري. كنجيبوا مانكا الوسط ديالها قبلت هاد الحاشيه ديال الكتف ديالنا، هانتوما، وكنضربوا ضربه ديال الرنده في الوسط اللي كنثبتها. عاد غادي نشبرها بلي باري.
عاد نثبتها مزيان. هانتوما انا هادو عندي قد بعضياتهم، يعني نبقى انا ماشيه وانا كنعبر مانكا والدوره ديال التركيز باش يجيوني قد بعضياتهم. يعني حسب المبتدئين اللي باقي كيشربوا يدهم في الثوب كيجيوهم جهه زايده على جهه. هانتوما البنات انا ثبتها في الوسط. دابا غادي نخدم، غنضرب ضربه ديال الرنده الشرك اللي عملنا في الكتف. غنبقاو ماشيين بهذه الطريقه هذه. هانتوما هنا البنات الى لاحظتوا دابا انا طلعه وانا كنضرب في الغرزه. ملي كنت في الكتف كنت هواده وانا كنضرب في الغرزه. هو هذا الشرك هذا عنده جوج لوجوات. الا كنتو طالعين وضربتو في غرزه خصكم نفس الخدمه. الا كنتو هوادين عاود كذلك، يعني خصكم تبقاو ماشيين ميزان واحد، حيت هذا الشرك هذا عنده جوج لوجوات. الا رديتو بال هي غير ملي غادي نقلب المانكا اللي غنبغي نخدم اتجاه اخر خصني نكون انا هواده وانا كنضرب في الغرزه. الا قلبت المانكا وخدمت بنفس الطريقه، يعني بحال اللي خدامه دابا انا طالعه وانا كنضرب في الغرزه، غادي يعطيني الشرك ماشيش باتجاه واحد. يعني نتوما ملي غادي تكونوا كتخدموا هذا الشرك هذا غيعطيكم يعني هذا الشرح اللي كنبغي نوصل لكم. كيجي مزيون. شنو خصك تبقى ماشيه عبر واحد. الا كنتي طلعتي مانكات تينا طلعوا كضرب في الغرزه في الاتجاه الاولاني، خصك الاتجاه الثاني تعاكس له باش يجيوك بحال بعضياتهم. انا كنحاول نخدم بالزربه، سمحوا لي باش ما نطولش عليكم في الفيديو. كنبقاو ماشي مع المانكا بهذه الطريقه هذه حتى الاخر. هانتوما اللي ما كيبقى لكم شي ليسباس اللي تخدموا فيه كترجعوا تثبتوا الثوب، يعني كتهبطوا لي باري نتوما ماشي نتوما كتثبتوا فيهم باش ما يخرجوش لكم شي ديكالاج وتعطيكم باش تدور لكم المانكا بحال هاد الطريقه. يعني الا بقيتو ماشي مع هيدا ما تعطيكمش الخدمه، يعني نتوما ماشيين نتوما اما كطلعوا في الثوب اما كتهبطوا في باللي باري تعطيكم. نتوما ماشيين نتوما كتعبروا. هانتوما انا ماشي اللي قد بعضياتهم. شفتوا الامر سهل. انا كنشارك بهذه الطريقه هذه، كل واحد وكيفاش كتجيه الطريقه سهله. انا قلت نشاركها معكم. انا دائما كنبسط الحاجه ما كنعطيهاش اكثر من قيمتها. من الاحسن تبقاو تثبتوه بالثوب باللي باري باش ما يعذبوكمش. انا تالي الخيط هانتوما. انا غادي نطلع مانكا ديالي باش تعطيكم حتى هاد الاتجاه هذا، يعني ما كيبانش في الكاميرا.
هانتوما البنات كيفاش كتجي نيته على بعضيتها. بهاد الطريقه هادي ما كنظنش تخرج لكم زياده، من غير الا كانت مفصله ديال الجلابه. تحريفه ديال مانكات ماشي قد التحريفه ديال الصدر، ما كيجي حتى شي مشكل ديال ديكالاج الثوب. هنايا غادي نكمل الخدمه ديالي عادي حتى نوصل للقاع ديال المانكا، نخلي سنتيم ديال الخياطه ونرجع معكم. هانتوما البنات من بعد ما ساليتها الاتجاه ديالي، هانتوما ما كاين لا تشريب ديال الثوب لا حتى شي حاجه. هانتوما ما خرجت لي شي زياده، هنا خليت سنتيم ديال الخياطه. دابا غادي ننتقلوا نخدموا هاد الاتجاه الثاني. ثبتوا الثوب ديالنا في المخده، بحال هاد الطريقه بحال اللي عملنا في الاول. ضروري نثبتوا بالليباري. ضروري نثبتوا بالليباري. هنايا ماشي غادي نجي نيشان نعملها هكذا، ما عطينيش في الخدمه. قلنا كنبقاو حنا ماشيين، حنا كندورو مع المانكا. نبداو بسم الله. كنجيو من هاد الغرزه اللي عندنا هنا، غادي نثبت فيها الخيط ونضرب في الثوب وغادي نكمل عادي. هانتوما غادي نبقى انا هودا وانا كندور مع المانكا بحال اللي قلتلكم. يعني ملي كتساليو هاد الطريف عاود كطلعوا تثبتوا بالليباري وكدوروا مانكا. نتوما ماشي نتوما كدوروا مع المانكا حتى كتسالى. حاولوا ما تجبدوش الثوب، يعني الثوب يعني الدوفه هذه ما تجيش زايده على اخرى. الا مرخوفين يكونوا مرخوفين بجوج، الا مجبدين عاود نفس الطريقه باش ما يخرج لكم شي ديكالاج وما تجيكمش. الا عملتوها مزيده تقدر تجيكم مانكا مكروفه. دائما رخيو الثوب والضرابي ديال ليباري، الضرابي ديال الغرزه حاولوا تعملوهم قد بعضيتهم. الا ضربنا هنايا عملنا مسافه صغيره وفي الاتجاه عملنا مسافه كبيره، هو المشكل اللي كيخلي المانكا تجي زايده على الصدر او الصدر يجي زايد على المانكا. كما كتشوفوا الخدمه ديالي الطاقات اللي عاملاها في الاتجاه هذا نفس الاتجاه الثاني. بس بقاو ماشيين بهاد الطريقه هذه سهله، يعني ما كاينش شي صعوبه. كنلصقوا قلنا كتيفات الوالا مانكا الثانيين. كنبداو دائما من الوسط ديال المانكا والوسط ديال الكتفه. الا بدينا من الاول ديال التحريفه ديال المانكا ما غاديش يجيونا قد بعضياتهم. تقدر المانكا تبقى تدور، يعني ملي كتلبس جلابه داك المشكل اللي كتبقى تدور لك مانكا هيدا كادي تبقى تدور، يعني كتقنط. هي من الاحسن تبداها من الوسط باش ملي كتجي نيت تشركلا الجنابات كتجيك ساهله، ما كتعذبكش، ما كيجيوكش
مانغا زيتين، هاد الشرك دغيا كيطلع وكيجي مزيون. هانتوما كيف كتشوفوا انا وصلت لهنا، يعني خصني ندور مانغا. شنو غادي نعمل؟ قلنا غادي نطلعوا مانغا ديالنا بياسه بحال هكذا، بحال اللي كندوروها. يعني تعدي تعطيكم بلاصه ديالها. هانتوما قلتلكم نتوما هوادين نتوما كتعبروا في مانكات والسدر باش يجيو قد بعضيتهم. كملوا الخدمه. غادي تبقاو ماشيين بهذه الطريقه هذه حتى الاخر بحال اللي وريتكم، يعني ما كتخرج لا زياده ولا حتى شي حاجه. نتوما ماشيين، نتوما كطلعوا في بياسه، كتركبوا لي باري باش تعطيكم الدوره. راه الا خليتو لي باري نتوما ماشي نتوما كتجبدوا في مانغا، راه غتجيكم عوجه وما عطيتكمش الخدمه، غتعذبكم. لهذا نتوما ماشيين ونتوما كطلعوا في الخدمه ديالكم. تتوصلوا للاخر وتخليو سنتيم ديال الخياطه. الا جاكم شي زياده ماشي يعني حسب سنتيم، يعني اما في دوفا واما في مانغا، حاولوا تجبدوا الاتجاه اللي عندكم ناقص، تجبدوه شويه وترخيو الاتجاه الثاني. يعني الا كان سنتيم، الا كان كتر من سنتيم راه ضروري خصك تخرج زياده. غادي تكون مفصله، يعني فصاله ديال الجلابه مانغا زايدين على الصدر. ثم نخلفوا الخيط ديالنا. غنبقى ماشيه بهاد الطريقه هذه بحال اللي قلت لكم حتى نساليو المانكا ديالنا. انا وريتكم ما جاني لا زياده ولا حتى شي حاجه. نرجع نذكر معكم، كنلصقوا كتيفات هما الاولى، الثاني كنلصقوا مانكا مبوز ديال مانكا وديال الكتفه. ما نبداوهاش من الاول ديال التركيز، حيت ما تعطيناش ضروري ما تخرج لك زياده اولا المانكا غادي تبقى تدور
في الجلابه ملي غادي تلبس. انا هنايا بقات لي شي مسافه باش نخدم، غادي نطلع باش ني تعاود تدور لي التحليفه. هانتوما كيف كتجي قد بعضياتها بهاد الطريقه هادي. خصكم تخدموا ضروري في الشرك تثبتوا على لي باري، يعني قلت لكم باش ما تجيكم شي زياده. انا غادي نكمل على هاد الاتجاه ديال المانكا، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله باش نلصقوا الجناب ديال الجلابه ديال الطوفات. هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم والشرح يكون مبسط. لاول مره عاد تشارك معايا في القناه ما تنساش دير الاشتراك وتفعيل الجرس واللايك وشي كومنتير في المستوى، وشكرا والى اللقاء مع فيديو جديد.